والله برافو عليك، يا هيك الصحبة يا بلا. وانت بسوق هي مصراتك، ضب اغراضك وفوتوا لجوا. شو هاد؟ ليش رجع لك المصاري؟ محمد شو عم يصير؟ انا عقلي ما عاد يستوعب. امسك هي مصرياتك يا عمر، وقفتك هي بتكفيني، تسوى مال الدنيا كلها. امسك. ليش هيك عم تعطيني هون؟ شو صار معك؟ اللي صار انه هذا بيت بيتي، وهشام صاحبي، وهالاغراض اغراضي صح، بس كان كله تمثيل واختبار لرفقاتي الغاليين علي. بدي اشوف مين فيكم رح يوقف معي لما بطب، صح؟ ايوه. وهلا عرفنا مين الكفو ومين اللي ما بيستاهل صحبتنا اللي راحوا. يا ابو محمود، عم بفكر اجيب رفقاتي لعندي على البيت، اعزمهم واشغلهم معي بالشركه، ويعني حبيت.